السلام عليكم, bonjour, bonsoir, azul fellawen, donc de retour, comme d'habitude. Donc les gens, au lieu يعطيوك argument ولا يفهموا لك وين غلط, يقول لك باللي مثلا القصة هذيك تاع مزيان عبان, comme si انايا عندي problème مع هذاك la personne. Non, j'ai pas de problème avec عبان, ok, الله يعاونو, c'est un jeune motivé, عنده l'idéologie تاعو, عنده la voix تاعو, donc ال combat politique تاعو, je respecte l'avis تاعو, mais des fois il faut pas تغلطو الناس. Donc كي شافوه الناس, donc كاين بزاف الغاشي شافوه باللي كي راح مثلا نولي شويه نفتح القوس تاع رشاد, pourtant قلت ما نهدرش عليهم, mais ما تقدرش. كي قلت مثلا شافوا الناس يهدر contre رشاد, contre رشاد, donc عطاولو بزاف l'importance, mais كاين اشياء لازم نهضروهم معانا. Donc الى هو مثلا دار حاجه في l'histoire تاعو et tout, normal. بكري قالوا c'est un journaliste, donc يقدر ي infiltrer الماك, يقدر يدخل ال MDS, يقدر. Donc انا سمعت بزاف حوايج, donc il a été dans plusieurs formations politiques, يتبدل بزاف. Donc الى هو مثلا راه داير هكذا كما نقولوا comme un journaliste d'investigation, normal. Donc يدخل مثلا dans des groupes et tout, ي infiltrer الماك, هذاك شغلو. Donc y a des journalistes qui font comme ça, donc شغلو هذاك. Mais انت باش تبدل les formations politiques, même l'idéologie تاعهم مختلفه شويه, هذاك شغلو ثاني. Maintenant راح هضر مثلا في فرنسا مثلا, ثم اللي الناس بزاف كانوا contre la personne هادي, والناس ثاني النص كانوا يسوتنيوه et tout. Donc plus هضر على نايتو سليمان, il y a هذيك la plainte تاع la justice, ثم اللي كاين بزاف الهضره على les jeunes هادو. ومن بعد واحد يقول لك باللي مزيان او في ال terrain هو يخدم, انت راك في الكاميرا. Donc انا شفت حاجه لفتت الانتباه تاعي, ok, لفتت الانتباه تاعي. Donc انت tu attaques واحد, بصح نتايا راك تسوتني un projet, donc اللي يتبع هادوك les racines, les deux projets يخدموا نفس l'agenda. Donc يقسموا لك la Kabylie ولا يقسموا لك l'Azawad ولا يقسموا لك الشاويه ولا يدخلوا لك من la Libye ولا هادو كاع كيف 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 كاع. Donc الا قلت لكم باللي ال projet هو يسوتني un projet, ok, ما تقدرش تقول لواحد اليوم ما يقدرش ينوض قبايلي ولا ينوض عربي ولا ينوض واحد يقول لك باللي هاد l'ethnie ما كاشها في داخل الجزائر ولا la langue هادي ما كاشها. ما تقدرش, ok, ما تقدرش تبدل l'histoire نتاعها. واش جاز كاع علينا رانا خرجنا نقولوا الى بر الامان. Donc عشنا هادو 60 سنه, بغيتو ترجعونا الى اشياء تسمى شغل تدخل في نفق مظلم, ok. التسعينات مثلا نولي عندها التسعينات, لو كان ماشي un projet international اللي جابوا هذوك الناس, ايه شكون اللي نحالهم la présidence؟ شكون اللي نحالهم l'APN؟ Parce que c'est لا جابوا un projet ماشي تاعهم. لو كان c'est des Algériens بغاو الاسلام ارواح هكذا اللي خمو الغاشي, ok, c'est des Algériens بغاو يستعملوا السياسه, مرحبا بك ارواح. الا كاع les Algériens فوطاو عليك, normal. بصح انت باش تزيد نتايا تخشين راسك, شوف واش جاب لنا. Donc تخشين الراس هذاك تاع هذوك les politiciens اللي استعملوا العنف à l'avance, شوف واش جاب. Donc اليوم on voit des gens, ok, الاناس الاولين استعملوا الاسلام. Donc نتوما راكم تستعملوا الديمقراطيه، l'ouverture هذه sur le monde، زعما les droits de l'homme et tout، mais les projets راهم في زوج. Donc هذو استعملوا حاجة باش يمشيو بها ماشي تاعهم، الاسلام ماشي تاعهم، بصح استعملوه كوسيلة يدخلوا للانتخابات. انتم راكم تستعملوا الديمقراطية وتستعملوا حقوق الانسان باش تجمعوا بزاف الناس معاكم، parce que كي يقول لك واحد حقوق الانسان، الانسان هذا ممكن يكون عربي، قبيلي، شاوي، افريقي، اي شيء. حقوق الانسان، OK، راك شوط élargit نتايا la surface تاعك. كي تهضر مثلا على la diversité، la diversité عندنا شحال من واحد في l'Algérie، donc اي واحد يجي معاك، ومن بعد تجيب له un projet، تقول له انايا هذاك ال projet c'est un modèle pour l'Algérie. وشنو un modèle؟ ها باش يقسموا الصحراء، OK، déjà بداو من المالي فركتوها، ومن بعد في النيجر، النيجر فاق لهم شوية الشعب، حطوا des représentants تاع l'Azawad باش يسكتوا. Donc انت كي تروح ل pays تفركتو، donc تجمعوا هذوك l'Azawad ولا ما تجمعوش، انت ال but تاعك باش تقطع كاع الصحراء وتقطع les autres parties. Donc نتوما l'objectif تاعكم الشعب الاول اللي ي réussit يجبد روحو من l'Algérie، donc ça va donner l'occasion pour les autres peuples ولا les autres ethnies باش يتقطعوا. Donc الماك par exemple اليوم راه في وسط البلد. Donc l'Algérie هادي زيراتو كاع من كل الجوايه. انتم اللي تخمو هكذا، l'Algérie و la Kabylie deux pays نقولوا. Donc la Kabylie هادي عندها كاع l'Algérie من كل الجوايه، عندها القطعة هذيك تاع البحر. بصح le projet تاع الازاوات c'est un projet Kurdistan. Donc رفدوا السلاح contre المالي، رفدوا السلاح contre le régime central. Donc اليوم تلقى كاع الخرائط يكتبوا لك l'Azawad، le mouvement national pour la liberté، la libération de l'Azawad. Donc ils ont réussi ينحيو هذيك la part من المالي. Donc راهم يحوسوا على النيجر، من بعد النيجر ça va venir l'Algérie، ça sera la dernière، OK. هاليك علاه. Donc كي ي réussit واحد يجبد روحو من l'Algérie، ça fait les autres كاع ي démarrer. اليوم هو مثلا comme je salue خونا Artisan مالك كي قال على اسمي، merci bien. Donc و les gens كاع اللي بعثوني des encouragements، نحييكم ثاني، merci merci. Donc كي قال مثلا على عبان، كي راح هو يدير مثلا تقارير ولا يحكي على فرحات، كي راح مثلا الى نيويورك باش ي déposer هذاك le référendum، باش تشوف باللي الناس يديروا des actions، même temps يجيبوا دراهم بهم. Le référendum هذا هو déposa، c'est une demande تروح déposer ها لنيويورك، ياك هكذا؟ هو طبعها لكم كتاب، donc طبعها لكم كتاب ويخدم ال commerce به، non؟ فهمتوا؟ Donc الكتاب هذا كما يتباع اليوم. Donc c'est une demande تروح déposer ها لنيويورك، au même temps انت طبعت الكتاب على هذاك le référendum، باش نفهموا اليوم، لان le projet تاعو الاول راح في الماء، parce que l'autonomie de la Kabylie، l'autonomie لازم لك le régime central algérien هو اللي يعطيك l'avis favorable، OK. Donc انت تهضر مع le régime تاعك، هو اللي يعطيك هذيك l'avis favorable باش تنقسم. ومن بعد جبد لك l'autodétermination تاع la Kabylie. L'autodétermination، c'est le peuple kabyle qui vont voter، OK. هذا هو le référendum. و même temps دار لك ال GPK، c'est une entité اللي راهي تجري في العالم. Donc كيهضر على هذا، le fait d'en parler sur des choses comme ça. Donc وهضر على ايت شبيب مثلا. Imagine ايت شبيب، هذا ايت شبيب c'est un grand في الامازيغيه، OK، même خوه c'est un grand في الامازيغيه، خوه قراني physique. Donc je lui passe un bonjour. Donc كاع la famille c'est des gens connectés على الامازيغيه. هذا قبل الماك et tout، في 1997، 1997، 1996 هكذا. Donc la famille كاع c'est des gens qui s'intéressent، يقراو الامازيغية وقريوها، c'est des gens qui sont dans le terrain. من بعد كي bien sûr صرات هادوك البلبلة et tout، ما تفاهمش مع واحد، OK، واحد ما تفاهمش معاه، هو اللي حكم الماك en Kabylie، ما تفاهمش معاه. Imagine واش دار هذا ايت شبيب للامازيغيه، دار بزاف حوايج. Mais le problème c'est que le fait que ايت شبيب دخل في ال mouvement هذا تاع فرحات مهني، ثم اللي خسر كاع واش دار. كيما فرحات مهني مثلا، il était un poète chanteur et tout، بعد كي بدا يدير كاع السينما هذه راحت له هذيك القيمة تاع chanteur، OK. Donc كي راح له هذاك ال mouvement de l'autonomie من ايت شبيب، اليوم فرحات مهني هو اللي حاكم كلش، l'Anavad، le GPK، le MAK et tout. Donc normalement، المهم ما نقولوش واش يدير، mais استحوذ على كلش. مزيان عبانا ويهضر لك comme quoi c'est décevant باللي هذاك الانسان خرج من الماك. اليوم créa un groupe، l'URK، l'Union républicaine kabyle. Donc le fait que واحد خرج منك و créé حاجه، ça veut dire هذه تعطي تلوح الى المستقبل، كيما صارت في كردستان. Donc في كردستان هناك قصة ثانية ما حكيتهاش la dernière fois. دائما نجيب هذاك لان صرا حاجة في الماك نقارنها وين حصلت déjà. Donc le Kurdistan كاين اليوم خصام بين la famille تاع برزاني و la famille تاع طلباني. Donc الزوج هذو ام يكريو des groupes، ام يكريو مسلحه، ام يكريو parti. واحد مثلا دخل la présidence العراق، والثاني لا لا. شفتوا وين حصلت la division هذه؟ واحد من الكرد هذاك دخل la présidence تاع العراق كله كبلد، بصح تلقى واحد اخر قال لك لا لا، l'autonomie، هو بغى لا يجبد روحه. Donc بيناتهم déjà ما تفاهموش شكون يقعد مع national وشكون يقعد مع le gouvernement local في الاقليم هذاك تاع كردستان. حصلت نفس القضية اليوم رانا نشوفوها. Donc le mouvement libre kabyle ولا le mouvement libéral kabyle، l'Union républicaine kabyle. Donc عندك le MAK، le Mouvement pour l'autonomie de la Kabylie، وعندك le GPK. Donc هنايا فقط هذوك الجدود هذو اللي بغاو يقسموا déjà قطعوا في أربعة ولا في خمسة. Donc mon cher ami، أنا je reproche rien directement العبان، c'est un type qui est actif et tout، بصح انا كي نسقسي les questions لازم تعطي لي les réponses. علاه بغيت تسوتني نتايا un mouvement extrémiste؟ علاه بغيت تسوتني un mouvement séparatiste؟ كي نقولك séparatiste ماشي فقط le MAK، اي واحد راه يخمم يجبد لك une parcelle تاع l'Algérie باش يولي بلد. عطيونا مثلا، قنعنا علاه بغيت تولي بلد، OK، ومن بعد يقارن الشعب الجزائري، يقارن la Kabylie، يقارنها للصحراويين ولا l'oppression تاع les Palestiniens. انا ما شفتش، انا قال لي هذا jamais vécu en Kabylie. انا ياك جيت من القبائل، ياك هكذا، ما جيتش من الفضاء، انا جيت من la Kabylie، عشت كاع حياتي ثما. Donc كاين des dépassements، mais ما تقوليش باللي الناس راهي تجبد، انت تكومباري الصحراويين ولا les Palestiniens اللي راهم يقتلوا في شهر واحد، قتلوا 2000 garçons صغار، parce que عندهم la culture هادي d'exterminer la race تاعهم. قتلوا 2000. 2000 garçons. واش داروا لك les garçons هذوك؟ عندك un problème politique بين l'entité d'Israël et l'entité palestinienne. روحوا بعيد وتخاصموا، بصح ما تديش نتايا 2000 garçons في شهر واحد قتلتهم. وراه شفتو. donc الناس اللي راهي تتبع les informations، اليوم المحكمة العليا في اسرائيل عطت امر ل 300 hauts fonctionnaires de في اسرائيل ما يخرجوش من خارج البلد. 300 hauts fonctionnaires يعني يخدموا في اماكن حساسة et tout، parce que علاه؟ هذوك الناس لو كان يخرجوا الى بلدان اخرى يحكموهم، يروحوا la cour pénale internationale. قالوا لهم ما لازمش تخرجوا من اسرائيل 300 personnes. Donc الاسماوات تاعهم راهم في محكمة الجنايات الدولية، باش تشوفوا la différence le peuple palestinien و le peuple kabyle ولا صحراوي ولا d'autres ethnies. OK، الا تشوفوا باللي حنايا رانا عايشين كيف كيف كيما هذوك، قولوا لنا مثلا بالك عايشين، راكم عايشين dans une autre place. OK، في la Kabylie كاين مشاكل bien sûr، كاين les dépassements تاع la police، تاع la gendarmerie، كلش، قول واش بغيت. OK، بصح نتايا كاين هذا la provocation ثاني. donc من بعد نهضروا على la provocation. donc باش تقول لي انايا عبان هذا راه sur le terrain وانايا راني في الكاميرا وما ندير والو، انا شفت حاجة قلتها. donc لو كان نبدا نسقسي على عبان personnel، يعني نبدا نسقسيه، ça sera beaucoup de questions. OK، انت علاه؟ d'abord اعطيني مثلا quel est le but؟ نتايا راك دير journal بالفرونسي وما عندوش aucune publicité، منين راك تجيب دراهم؟ quel est le but؟ كيفاه تدخل دراهم؟ كيفاه تعيش؟ الا انت مثلا tu es journaliste، نقولوا journaliste، كيفاه تعيش نتايا تحط مثلا des informations sur un blog internet؟ اعطيني مثلا كيفاه تعيش نتايا؟ ما كانش فيه la publicité، ما كان والو، c'est un blog تحط مثلا وتجري منا تجري منا. ça demande être journaliste، ça demande des moyens. قولوا لنا كيف تعيشوا نتوما. ماشي غير هو، كاع الناس اللي راهي دايرة les websites هادو. ايه، فرحات مهني قدم لهم les chèques تاع 25000 اورو، كاع les جرانن هذوك. ما على باليش la relation بين فرحات وعبان، est-ce que le journal تاعو il a été créé sur les mêmes procédures. بصح كاين des journaux اليوم، واحد مثلا خرج من الماك parce que ما عجبوش مثلا، خرج من ال GPK كاع، ما عجبوش le traitement تاع فرحات داخل البيرو هذاك، خرج، c'est un ministre. ومن بعد واش قالوا؟ قالوا باللي شغلت au lieu يهضر معاه parce que c'est un ministre عنده les secrets et tout، قال له directement في الجرنان، قالوا حنا عطينا لك de 25000 اورو باش تكريي قناة هكذا digitale في اليوتيوب ولا في هذوك القناة اللي عندهم. donc واحد يخدم معاك ولا خرج، وبعد تروح تفضحه وتقول له ديت 25000 اورو، 25000 اورو باش تكري quelque chose comme ça. هاي لك واش صرا بيناتهم. donc هذا الانسان هذا مثلا كي قلت لي على، excuse me، على عبان، انا j'ai rien à reprocher à la personne تاعو. OK، شفتو يواجه un mouvement، بصح هو يسوتني des gens pareils. والله العظيم لو كان تبعوا الخيوط كما درت ال diagramme هذاك، نتبعوا الخيوط نشوفوا les mêmes types اللي راهم يسيروا كاع فيكم. الله غالب، هذيك هي الحقيقه. وانت نتايا مثلا اللي هدرت مثلا قلت للغاشي، كنت تعلمهم كيفاه يروحوا يوتيليزيو l'option VPN. باش علاه؟ parce que الحكومة الجزائرية ما تقدرش détecter منين جات، parce que VPN. يكون ال IP address un peu partout dans le monde، ما على بالكش وين ال pays اللي دخلت انت بال VPN. OK، كي حبست انت ال journal تاعك ما يدخلش l'Algérie. Donc غير الناس اللي راهم في l'étranger اللي يقدروا يشوفوا هذاك ال website، parce que حبسوه في l'Algérie ما يدخلش. OK، بصح نتايا اللي عطيت هذه l'idée تاع ال VPN للناس، قلت لهم الا بغيتو تدخلوا ال website تاعي utilisez هذا تاع ال VPN. Donc كاين وين ال VPN هذا رخيص باطل، كاين وين تروح تخلص شويه t'abonner على هذا l'option. ايه، بصح شكون يستخدم بزاف l'option VPN هذه؟ Les criminels، باش ما تشوفش منين او ال signal هذا كيجي. المهم هذا قضية واحدة اخرى. Donc المهم اليوم لازم كل واحد لازم يحط روحه في مكانه. OK، ما تروحش نتايا تقول باللي رشاد ماشي مليحه، même si بين قوسين ما بغيتش نهضر عليهم، mais des fois لازم نرميو هكذا. Donc نوري لكم سميتو زيطوط وين يهضر، يقول لك حنايا رانا واجدين نرفدوا السلاح contre الانفصاليين. انتوما الشهر اللي فات قال لك حنايا نديروا توافق بيناتنا، نروحوا نطاكيو ولا نصدموا فيه زوج، لماك مع رشاد نصدموا فيه زوج على النظام هذا، كي يطيح النظام نشوفوا شكون يحكم. كي خفتوا على هذا رشاد هذا عندهم l'appui international، donc راكم تاتاكيو فيها باش تجبدوا بزاف الغاشي معاكم. En fin de compte في زوج فيكم راكم في نفس المأزق. Donc une remarque لهذا السيد هذاك اللي راه يدير les messages باللي l'administration، انا كي قلت كاين la bureaucratie، ومن بعد واحد قال لي parce que l'administration algérienne تاع الزواف. Est-ce que انت بغيت تسب هنايا ولا واش بغيت تقول؟ لان شكون هو نعرفوا حنايا هذا c'est كيما نقولوا c'est une culture générale، اللي راهم يشتغلوا في l'administration في l'Algérie هما القبائل، يعرفوا le français، يعرفوا العربي، يعرفوا ال kabyle، يعرفوا l'administration. OK، donc نتايا هنايا بغيت تسب اللي راهم يخدموا في l'Algérie، c'est les Kabyles اللي يخدموا في l'administration. Donc ما لازمش نتايا t'utiliser هاد العبارة هذه. انا قلت لكم العبارة هذه منين جات، باش انت تروح تستفز نتايا القبائل باللي هما زواف. والناس اليوم راهي في نفس النفق، راهم يتبعوكم زواف زواف زواف. وشنو زواف هذه؟ OK، donc autrement dit لا، هذا الانسان هذا انا شفت les vidéos قدم تاعو، كان متعصب، ماشي هكذا. انت vous voulez يعني véhiculer هذاك ال message تاعك باش انت تطور الثقافة تاعك، تطور la langue تاعك، ماشي هكذا باش تكون انت تتصادم مع الانسان الاخر. الانسان الاخر كي يشوفك تهضر على la laïcité يشوف OK، كاين la laïcité اللي مليحه، كاين la laïcité، بصح لازم تفهم له باللي انت ما عندكش مشكل مع الاسلام، انت ما عندكش مشكل مع اختو ولا هكذا، parce que هما directement يقول لك la laïcité تنحي الاسلام، تنحي هذا، اختي تخرج عريان للطريق. هاي لك واش في راسو. OK، هاي لك واش في راسو. بصح كاين اشياء لازم تفهم له. OK، حنايا ولينا التصادم هذا، même si انا قلت لك واحد تبدا له تهضر له بالديمقراطية هذه، parce que الديمقراطية même هذاك الانسان اللي راه مسلم ولا راه extrémiste، الديمقراطية تعطي له الحق يهضر، donc ما تقدرش تحبسو نتايا. Donc الناس تاع القبايل اللي مثلا قال لي واحد هنايا وقيلا انت jamais رحت la Kabylie باش تشوف شحال من المساجد اللي كاين تما. Donc حنايا المسجد تاع مثلا المسجد تاع بلادي هنايا، الدشره هذيك اللي بناتو، OK، جمعوا دراهم، بنات الدشره، بنات المسجد. Donc كاين اماكن بزاف القبايل ما تدخلتش الدولة. في بناء المساجد، بصح كي تبنيه تخلصو تفينيه، donc الاوقاف تديه. هذا المشكله، كي تبني المسجد تسلكو et tout، الاوقاف تديه، خلاص يولي ملك الدولة كي تسلكو نتايا. donc الى تقول لي الدولة هي اللي راهي تبني المساجد، هذا c'est une autre question. بصح انايا la culture اللي نعرفو بزاف في القبائل هما اللي يبنيو المساجد، بصح الامام يبعثوا لك امام من وزارة الشؤون الدينيه. le problème نتاعي كي قلت لي مثلا ما على باليش المساجد في البلاد، ولا الى مثلا اناس décidaو يروحوا لهذاك المكان، علاه تحبسهم؟ علاه تهدر عليهم؟ علاه الى مثلا هما décidaو يروحوا الى المسار هذاك، علاه تهدر عليهم؟ OK، انا عمري ما شفت واحد يقول لي شحال من البار اللي كاين في تيزي وزو، لان هذاك شغلك personnel، وهذاك اللي يروح يصلي هذاك ثاني personnel. OK، ما لازمش نقيدو المجال والمسار السياسي، نقيدوه في مؤسسة معينة، نشوف المسجد، نشوف l'école، نشوف البار، نشوف هذاك، non. OK، parce que كنشوف هذه نخلع، كاين اماكن مثلا في العرب وما عندهمش مسجد. OK، donc هذا هو المشكله، رانا نهضروا اشياء اللي من بعد تولي مشاكل personnelles، parce que ما راناش نهضروا على انت تقول له الديمقراطي، الديمقراطي هو يهدر، انت تهدر، le respect et tout، وانت هذاك parce que la majorité ت respecter la minorité ثاني، و la minorité ت respecter la majorité. هذا هو المسار الديمقراطي. OK، هذا هو المسار الديمقراطي. وين مثلا نروحوا الى ايران، وين ما كاش مثلا باش يدخلوا l'APN et tout، على بالهم باللي ي écrasيو الاقليات، حطوا لهم اليهود عندهم ست مقاعد حتى واحد ما ينحيها، المسيح والاقليات هذوك. حنا نعرفوا بقات السنة والشيعه، لا لا، كاين اقليات صغار، كاين واحد سبعة تاع الاقليات في ايران، بصح عندهم مكان داخل البرلمان. على بالهم لو كان يروحوا لل vote يخسروا، بصح الدولة خصت هذه في إيران، خصت في l'APN تاعهم مقاعد permanents. OK، donc نتايا في la communauté تاعك خير واحد ولا ستة تاع اليهود ils te représentent، ما يروحوش même pas لل vote، بيناتكم خيروا واحد يروح l'APN. شفتو؟ على بالهم باللي لو كان يديروا الديمقراطية la minorité هذيك ي écrasيوها. هذه في ايران. donc اليوم في l'Algérie تقدمنا وهضرنا، اول بلد اللي دار مثلا les partis politiques في العرب هذوك، و les journaux، الصحافة راهي تهدر، يعني هذه في 89 90 et tout، تشوف كيف يهضروا الصحافة تخلع. اليوم اللي رانا متخلفين في الصحافه، في 91 92 et tout الصحافة كانت تصدم. OK، لان كاين الحريه. OK، كنا احسن من لبنان في التفتح هذا. إيه، ولينا اللور parce que رانا نتخاصمو، ها انت ما تهدرش، يقول له البلاطو هكذا، البلاطو يهضر له هذا، يقول له انت لا ماشي هكذا اللي تقنعوا. كاين شي اناس مغلوقين، ما خلاص يعرف واحد الحاجة كيما هذا، يقول لك زوافي زوافي زوافي. لازم تعطي له درس في الدار في التاريخ، كي تعطي له درس في التاريخ كيف وصلنا الى هذه الحاله، ومن بعد كاع واش مرت فيها الجزائر نحترموه، ماشي فقط نقول له انا الواحد لازم تولي للشام، هو يقول لي لا لا انت كما قال لي واحد، قال لك ماسينيسا وسيفاكس ماتوا كفار. إيه، donc نتايا est-ce que نتايا vraiment، est-ce que نتايا اللي تعطي له نتا ال ticket باش يدخل الجنة ولا يخرج منها؟ بالك هو اللي يدخل الجنه، انت تروح للنار، ما تعرفش. كاين كفار ما داخلين للجنه، ما داروا والو. OK، كفار بصح راهم داخلين للجنه. نتايا اليوم تهضر لي تقول لي شكون يدخل للجنه، شكون ما يخرج من الجنه، ولا شكون يروح للجنه، شكون يروح للنار. لا لا، OK، donc ما تعرفش واش كاين في قلبه. كاين شي اناس jamais صلاو، mais الخير اللي راهم يديروه تخلع. donc. لازم الانسان هذا اللي يقول لي مثلا ماسينيسا وسيفاكس ماتوا كفار. ايه، الرسول عليه الصلاة والسلام جاء من بعد ماسينيسا. لا، إيه، لازم نشوفوا l'histoire. وكي انت تجيبني اشياء حصلت قبل سيدنا عيسى، قبل سيدنا عيسى صارت des histoires، ماتوا هذوك الناس. donc ماتوا، شكون فينا اللي على بالنا كيفاه ماتوا؟ OK، est-ce que متسلمين ولا قبل المسيح وقبل الاسلام اللي ماتوا هذو؟ OK، انت اليوم تقول لي باللي مات هذا، فقط بين قوسين تقول لي مات كفار. OK، شكون انت باش تقول est-ce que مات كافر ولا مات مسلم؟ اليوم الناس راهي تحج وتولي البلاد ودير المجازر، الاشياء اللي راهي ديرها. donc ما تقدرش انت تجوجي واحد. OK، ولا مثلا يا اخي انا راني نقاوم هكذا مع فرحات مهني اللي قال لي مثلا فرحات مهني c'est un juif ولا إيه، c'est son problème. الا هو مثلا تبع هاد الديانه، c'est son problème. علاه انت تدخل مثلا دير لي مثلا قصة على الديانة تاعو؟ بصح انايا واش انا مثلا انا واش كي نكريتيكي فرحات مهني، انا عندي السلاح، ما نقولوش انت est-ce que يهودي ولا مسلم. non non non، ما نقولوش هكذا. بصح واش نقولو؟ نقولو les interviews اللي دار، وندير له على الجران اللي كتب. هو بعث برية لاسرائيل، بعث برية الى ترامب في امريكا، وكان يهدر باللي la Kabylie نديروها هكذا ونخرجوا المسلمين et tout، parce que هما يتبعوا هاد المتشددين. انايا ما نقبلش هكذا un président يولي président تاع كاع الشعب، ومن بعد يخلي واحد يقول لك انا حنايا نتبعوا فقط اليهودية والمسيحيه. انا شفت الجرنان هذا، donc انا نقاومو، ما نقولوش وشنو الديانة تاعك، نقولو على واش هضر، ثانيا واش كتب، نقاومو به. بصح الديانة تاعو هو يدبر راسو، يدبر راسو. لا، لا، ما لازمش ندخلوا الاشياء الشخصية في الاشياء اللي راهم يديروها واحد مثلا. OK، في الحياة السياسيه. نشوفوا بزاف الشخص est-ce que يصلي ولا ما يصليش، est-ce que دار، est-ce que ما دارش، est-ce que حج ولا ما حج، ومن بعد يشوفوه هكذا، من بعد يشوفوا واش دار. ما يشوفوش واش دار اولا ولا واش قال ثاني، من بعد يشوفوا الديانة تاعو ولا ما كاش. ما لازمش نشوفوا الاشياء هذه الشخصيه. OK، الا هو يهودي يدبر محاينه هو هذا شخصيا، ما تقدرش انت تقول له واش تكون ولا واش ما تكونش. donc كي وصلنا لهذا وين هذا يقول له انت تموت كافر، هذا يقول له انت اذا ما تعرفش العربية صافي انت كافر. non non، وصلنا الى واحد الحد منا ومن الجهة هذه ومن الجهة هذه. OK، وصلنا الى واحد، parce que راني نشوف les messages، راني نشوف les vidéos تاع الناس واحد اخرين و les messages تاع الناس واحد اخرين، نخلع باللي الشعب الجزائري اللي عاش كاع السنين هذو، OK، ال peuple هذا اللي خرج من حروب، خرج من الرومان، من القرطاج، من les Turcs، من كاع les dynasties هذوك تاع الاسلام، les Espagnols، الالمان، كاع جازوا من la terre هذيك، les Français. وما زال اليوم، مازال اليوم نوليو للور في التفكير تاعنا. est-ce que هذا جا ولا ما جاش؟ هو يروح ولا ما يروحش؟ شكون يقعد؟ يقعد في دارك نتايا، تهلا في دارك، ربي ولادك، ومن بعد الاشياء الاخرى كل واحد وساعده. الاحترام هذا باش لازم الناس تتربى على الاحترام. OK، علاه هنايا يجي واحد كيما هذاك اللي قال لي، كتبتو même هنايا، قال لي علاه ما لا راك عايش في امريكا الا تحب الجزائر؟ انا. هناك امور خرجوني راني هنا. OK، الناس راهي تبدل ولا لا؟ لا ولا لا لا. ايه، ما لقاتش روحها في البلاد راهي راحت ailleurs. donc ما لازمش تشدوا نتوما كي نهضر مثلا هكذا، ça veut dire لازم تولي البلاد ولا لا. إيه، هذاك شغلي، هذاك شغلي. donc اللي راه في البلاد ما نقول له خرج، اللي راه في l'extérieur ما نقولش. بصح انا نقول لك واحد الحاجه، انا اللي يهضر من الخارج باش ينوض الشعب dans le but يخدم، dans le but ما يكسرش، dans le but يبني بلادو، هذاك normal. بصح الواحد اللي راه يهضر من الخارج، هو ولادو راه في امان، هو اليوم السبت ولا الحد يروح مثلا ال jardin مع ولادو et tout، بصح كي يوصل للدار يدير لك ال live يقول لك لازم تصدم، لازم تكسر، لازم دير هكذا. انا هذوك الناس نكرههم وشتهم. OK، يرجع بالصناره مع ولادو، مع les amis، كلاو مثلا المشوي في ال parking هذا عائلي، ومن بعد يجي العشية يروح يدير ال live باش يهدر الاولاد الزواليه، يقول لهم واش يديروا واش ما يديروش. هكذا انتم من بعد نلقى عنده 500 الف واحد اللي راهم يشوفوه. نخلع انايا هذوك تاع التطيح، تاع السبان، تاع التيك توك، تاع التمسخير، تلقاهم ملايين اللي يشوفوهم. بصح الواحد اللي يقول لهم الحقيقه، هيا نوض تخدم، هذا كي ما يشوفوش même pas، يقول لك هذا يسبني، هذا يقول لي نوض تخدم، يقول لي كاسول ولا يقول لي، نقول لك كاسول oui، هي نوض تخدم. OK، خلاص ما يبقى لكش هذا. normalement la génération الجاية تنحى هذيك من العقلية تاعها. عندنا الغاز، عندنا سوناتراك، بغيت الحاجة لازم تنوض، لازم تنوض. ايه، هذا ربينا اجيال يتكلوا على الدوله، ومن بعد يقارنني مثلا الصحة هنا في امريكا والصحة في إيه، الصحة في امريكا انت تمرض هنايا. انا والله العظيم، والله العظيم دخلت لواحد السبيطار لقيت واحد في الارض يبكي يا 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 يا، يا. OK، ما عندوش l'assurance. والله اللي جاو جاو جاو، هو ما زال ثم في الارض. رحنا درنا les analyses، خرجنا parce que تقعد تستنى les analyses تاعك et tout. هذاك في الارض. اي، ما كاش les portables هكذا بالكاميرا هذيك الخطرة يشدوه الناس واليوتيوب et tout. OK، كان مريض هكذا في الارض يتخبط، حتى واحد ما داوه الداخل، ما خلاوه في الارض. OK، هذا في امريكا. إيه. ومن بعد الناس يقارنوا. c'est vrai كاين ال matériel، بصح كنت تشوفوا ال système هنايا كيفاه يخدم، تشوفوا تقارنوا شحال كيخرجوا لك les factures، إيه، تخلع. donc باش نوصلوا، الا بغيتو نوصلوا لهذاك المرتبه، نديروا سبيطارات تاعنا كيما امريكا، تخلص la facture تاعك، يولي الطبيب هذاك يخدم من قلبه، يولي ال matériel كاين، يولي هاي ليك. إيه. هنايا ما كانش تدخل الدولة في les hôpitaux. الا كان تاع الدولة déjà وعنده l'administration، عنده ce qu'on appelle هنايا board of directors. OK، عنده ال directeur تاعو، عنده board of directors. هذا اللي مثلا كل واحد منين يجي خدامين يديروا l'administration داخل. OK، شغل c'est une entreprise privée. OK، ما تخلص يبعثوا لك ال facture للدار. ايه، تشوفوا مثلا نقارنوا رواحتينا، c'est vrai تقدم العلم partout et tout، بصح حنايا عندنا des choses لازم نهضروا عليهم قبل. باش تبني الدولة تاعك لازم الشعب تاعك يتنظم. OK، الاحترام، احترام الاخر، احترام القانون، احترام la police، احترام باباك، احترام البروفيسور تاعك. ايه، انا شفت la vidéo، واحد مسكين بروفيسور في المغرب مسكين، شدوه les étudiants تاعو هكذا رماوه في هكذا واحد. 2-3 mètres هكذا، رماوه للارض مسكين، كركروه كركروه، بعد رماوه. إيه، كاينين partout هذيك في البلدان العربية. المهم إيه، حنايا نهضروا، بصح اليوم هذوك اللي يشوفوني تاع تيك توك et tout، كي نقول لهم هكذا attention toucher ال professeur تاعك، ولا هذوك اللي يدخلوا للسبيطار et tout، يروحوا يضربوا l'infirmière ولا، OK، attention attention، انا ما نسمحش لهذوك الناس. تروح تضرب انت استاذ، تضربه بالكرسي، ومن بعد انا كي ندير له هكذا jamais يشوف الفيديو تاعي، jamais يولي يشوف la vidéo تاعي، parce que انايا نقول له الحقيقه، ماشي كيما زيطوط ولا امير ديزاد، انايا نوري له سليبات. non، انا نقول له واش كاين، لا ما عجبكش الحال ضربك راسك للحيط، parce que نقول له انت تلميذ تروح تقرا، OK، باش تخرج انت cadre d'état غدوه، OK. quand même رانا نشوفو واش راه صاري في المدرسة اليوم. ايه، donc حنايا الاشياء المهمة خليناها ما نهضروش عليها، au lieu هذا ال journaliste هذا باش يديرني مثلا راح يديرني يخدم l'investigation تاعو، يهضر على الاشياء هذه المهمه. هاي ليك نهضروا على اشياء صرات قرنو زماره. ايه، واش نبدل انايا؟ واش نبدل؟ هذاك البارح تاع التسعينات مازالنا رانا نتخبطوا فيهم. الناس راهي في السجن، الناس راهي منفيه، وهذوك المنفيين انا قلت لكم كي بغاو يوليو عندهم une tactique، حنا ما نخليوهمش يطيروا للسما، parce que علاه؟ اليوم ما عندهمش des passeports algériens، ما عندهمش، يطيروا للسما ما يوليوش. عندهم des passeports étrangers، اقعد demander passeport algérien. واش علاه نعطيك passeport؟ انت réfugié كي demander passeport واحد اخر، واش داك demander passeport algérien؟ قانونيا ما تقدرش انت. هذا شوشان يا اخي جا للجزائر، قانونيا ما يقدرش يجي للجزائر avec un passeport algérien. بالك جاب الفيزا، OK، ما تقدرش، لان انت خذيت اللجوء تاعك بانك ما تقدرش تدخل البلاد هذيك. لو كان تدخل يشدوك، يرميوك، يقتلوك، la torture et tout. donc كي دخل شوشان يقول له كيف انت ياك لاجئ، ومن بعد خذيت ال citizenship تاعك، خذيت la nationalité تاعك، بصح ça reste انت راك مطرود من البلد هذاك، ما تقدرش تدخل للبلد هذاك. donc الناس هاي كان اشياء au lieu عبان هذا يهضر على اشياء خاطيه، هذاك تاع لازواد ولا تاع الماك et tout خاطيه، يخليه في الطرف. على بالك واش يهضر؟ نعطي له انا ال sujet. كاين اليوم كاين des églises، كاين des associations يجيبوا les jeunes من القبايل، من l'Algérie، يجيو لفرنسا، يجيو لامريكا، يديروا لهم اللجوء على اساس الدين، la religion. donc كي يديروا لك هكذاك اللجوء، انا قلت لكم هو يجي d'abord عاونه بالفيزا، كي يجي لفرنسا ومن بعد l'association هذيك مع عندها les avocats تخدم تجيب له اللجوء. le jour كي يجيب اللجوء، OK، le jour كي يجيب اللجوء خلاص قتلوه، قطعوا la relation بينه وبين العائلة تاعو. le jour يعطيو له اللجوء ما يقدرش يولي لبلادو. des jeunes صغار، OK، يجيبوهم les églises من الجزائر، يروحوا امريكا ولا فرنسا، كي يوصلوا لفرنسا يديروا لهم كاع اللجوء، خلاص ما يقدروش يوليو. le jour اللي بغاو يوليو مثلا الى منطقة القبائل، لازم تنفصل منطقة القبائل هذا، parce que علاه؟ انت شديتو ب la famille تاعو. باش يولي الى منطقة القبائل، باش يولي لازم منطقة القبائل séparée. انت خلاص ما تقدرش تشوف يماك، الا بغيت تشوفها تجيبها الى منطقة اخرى، لفرنسا، لاسبانيا ولا لتونس ولا المغرب باش تروح تشوفها، ما تقدرش تروح للجزائر. شفتوا واش داروا les jeunes صغار؟ داوهم، ما كاش علاقة مع l'Algérie. le jour هو اليوم باش يروح يولي لبلادو لازم بلادو تتقطع. هذه عندي مده وانا نخمم عليها هذه. ايوا ايه، شحال من الناس اللي داو هكذا. Donc des fois كاين des gens هكذا يرميني message parce que يقولك علاه تهضر علينا. راني نهضر، ما رانيش نقول الاسماء، بصح الى مزيان يروح يدير l'enquête، يشوف شحال من les jeunes اللي راهم يروحوا على اسم الديانات، كي يوصل لفرنسا خلاص يديروا له اللجوء، ما يقدرش يولي لبلادو مسكين، ما يقدرش، تموت يماه ما يقدرش يروح. شفتوا واش راهم يديروا في les jeunes؟ Donc وزيد وزيد وزيد. مثلا كان واحد باش يغزلني يقول لك مثلا فرحات مهني كبير عليك، لو كان ماشي هو ما تهدرش القبايليه. هذاك القصة التافهه، نضحك انايا كي يقول لي واحد لو كان ماشي فرحات مهني ما نكزيستيش. انا des fois نخلع، نخلع. ومن بعد بعثني، زعما انا قلت له هيا الى عندك résumé تاع فرحات مهني بعثني، بعثوه هكذا باش يشوفوه الناس واش خدم في حياته. ومن بعد قال لي c'est le cofondateur، يعني مثلا تاع l'MCB ولا la FFS، ولا ماشي la FFS، la FFS دخل باخر، بصح كان créa l'RCD مع سعيد سعدي، créa la Ligue des droits de l'homme، créa une association تاع الشهداء. هذا ما كان الحياه تاعو، c'est la création des associations. Bien sûr عنده الشنا تاعو et tout، بصح باش الواحد résumé تاع الانسان يقول لك مثلا انا خدمت هنا، خدمت هنا، قريت لهيه، ضربت هنا، سفريت هنا، هذيك الحياة تاع انسان. هو يقول لي عاودني دائما. انا قلت له mon cher ami، OK، la création d'une association ولا d'un parti politique ولا هذه تاع ال bénévolat، c'est pas un accomplissement dans la vie، OK. ومثلا هذيك اللي عيطت من كندا، هضرت مع كاسبا، فهمت على le bénévolat. هنا في الامريكان كيف كيف، كي تروح مثلا demander خدمه، لازم تدخلها في ال CV تاعك باللي خدمت bénévolat. كاين des associations يعطيوك ورقة ب les heures شحال خدمت ثما. Donc y a des preuves، y a des diplômes، y a tout. بصح كي مثلا لقاو واحد ما عندوش ال bénévolat يضحكوا عليه، كيف انت jamais خدمت حاجة تعاون. مثلا هذوك تاع ال lycée، الا ما دار والو يروح يخدم في ال vote باطل، يعطيو له هذيك الورقة et tout. Donc كاين un autre système، لان هنا في الامريكان كي تروح مثلا تقرا تاخذ credit hour، وكي تقرا بعد يعطيو لك credit hour، OK. في البلاد ما عندناش ال système هذا. Donc كاين des gens يروح يخدم في l'association ومن بعد يجيب هذاك الورقة هذاك شحال خدم l'association باطل، يروح للل lycée تاعو ولا يروح لل université، يعطيو له باللي قرا حاجة qui a une relation avec l'association هذيك. من بعد ندير واحد la vidéo على هذا الشيء. المهم كي قلت له على فرحات مهني باللي اعطيني واش دار في حياته، ما تقوليش باللي دخل السجن ولا créa le RCD، هذاك c'est pas des accomplissements. Le bénévolat اشياء وحدها. ومن بعد قال لي هو ثاني il a eu le prix تاع اسمها Goethe International Foundation. هذه c'est une fondation privée في الفلبين. انا درت l'histoire عليها et tout، على بالي واش يديروا اللي ما نعطاو اسمه. كي تشوف واحد نرجسي في العقلية تاعو ما يتبدلش. كي عيطوا لفرحات مهني باش يعطيو له هذاك ال prix، فرحات مهني ما عندوش passeport، عنده passeport algérien ميت en 2012 ومازال ما عطاولوش ال passeport تاع فرنسا، OK. صافي حاصل بين les passeports هذاك، واحد ميت ما يقدرش يروح يدوموندي من l'ambassade algérienne. حشم، قال لك انايا حشمت نروح ندوموندي un autre passeport. ومن بعد مازال ما عطاولوش تاع فرنسا، صافي ما يقدرش يروح للفيليبين. الرئيس بين قوسين ما يقدرش يروح للفيليبين. ومن بعد داروا اجتماع هكذا، قالوا نبعثوا une délégation باش تجيب ال prix هذاك على اسم فرحات مهني. OK، tellement هو نرجسي، يحب هذاك ال prix هذاك يشدوه هو. قال لهم ما تروحوش، ما تروحوش. ومن بعد واش لقاو السبه؟ لقاو السبه باللي عطاو له ال prix هذاك على انه جزائري. 2012 2013، هو كان يجري من 2004. هذا اللي بدات المشاكل et tout من 2000، نقولوا من 2004 اللي بدات هذو تاع المشاكل كبار. يجري بانه ماشي جزائري، بصح كي راح ما هو ما راحش، بصح هذوك تاع الفلبين كي عطاو له ال prix هذاك عطاو له على انه جزائري. OK، على هذا ما يقدرش يحطوا مثلا هكذا. لو كان عندي ال prix هذاك نحطو مثلا، نقول لك ياك قلت لي باللي عندك ال prix هذا، حطو باش الناس تشوفه. ما يقدرش لان اخذ ال prix هذاك على انه جزائري. بهدلوه لان حطوا même ال drapeau algérien ثم، بهدلوه. OK، donc كاع واش درت نتايا، بصح راك algérien ثم، حسبوك algérien. donc ومن بعد هضر لي هذا السيد، قال لي خذا ال prix parce que هاو يناضل على la Kabylie، على عطاو له ال prix على واحد الحاجة واحدة اخرى. OK، donc باش انت تعطيني حاجة ناكلها كيما راهي ما نقدرش. عطيتني حاجه، انا درت la recherche. OK، donc اليوم ما تخلعوش كي يشوفوا الناس هذا يقول لك هذا دار، هذا دار. كي عطاني واش دار، انا درت la recherche تاعي، هذا ما كان. donc ما يخلعوكم، يخلعوكم، يقول لك هذا السيد دار هكذا، دار هكذا، دار. واش دار؟ وما درت والو. لا participé le RCD، le MCB، le FFS، l'association تاع الشهداء. واش ثاني اللي دار؟ عندك كاسيطات، عندك كتابات، parce que عندك الوقت تكتب، هذا ما كان. وراه المشكله، وراه المشكله. من بعد يقولوا لي باللي الانسان هذا لو كان ماشي هو ما تقراش القبايليه ولا ما تهضرش بالقبايليه، ما تكزيشتيش. قال لي واحد c'est grâce à فرحات مهني لك تهضر اليوم. دوك نرجع له ضحكه، نخليه مسكين او عايش في dans les nuages، في السحاب. donc بصح هادوك اللي بغاو يسبوا، هادوك حكموهم، شراوهم، الله غالب، parce que راني ن découvrir اشياء عليهم ونفرش. ومن بعد يقولوا لك علاه اما راك تفرش باش الناس يفهموا بالعربيه. قال لك الا بغيت au moins تهضر للقبائل هضر لهم بالقبائليه. انا نفرش باي لغة باش يعرفوا كاع الناس واش راكم ديروا. OK، يعرفوا كاع الناس واش راكم ديروا. راكم تكلخوا على الناس، جيبوا un projet مثلا هكذا. ايه، بغيتو ديروا السياسه، ديروا السياسه، ما كاش مشكل، بصح باش ديروا بالخبث هكذا وتكلخوا الناس، لان على بالي كاين بزاف الجهاله، بزاف، كاين بزاف جهاله ياس. OK، ومن بعد كي تهدر له يقول لك لا لا، انت تضرب في الانسان هذا، راه خير منك. راه واش راه خير مني؟ إيه، واش خير مني؟ هو قرا بدراهم الدولة، هذا ما كان. إيه، ياك في شاهد قرا في l'école spéciale، من بعد عاونوا هذاك ال domaine هذاك كي خرج من l'université تاع Alger. ايه، الناس كي عرفتي تيزي وزو، ياك من même كيما نقولوا دشره وحده. هما راحوا les universités صغار هذوك، هو راح ل Alger، هذا ما كان. ما يخلعش روحو، ما يخلعش روحو. إيه، لا العباد قرا ولا ال nucléaire et tout، ما راهمش دايرين هاد الحيحايه هذه. هو tellement ما دار والو في حياته، انا نقول له ما درت والو. ايه، دخلت، يقول لك دخلت 12 fois للسجن ولا 10 fois للسجن. من بعد كي تدخل للسجن، وعلاه كي تدخل للسجن؟ parce que ما عندكش la diplomatie. اليوم c'est la diplomatie اللي تمشي، parce que تروح تصدم تصدم تصدم، تديك la police. إيه، كاين اناس دخلت 20 مرة للسجن parce que ما عندهمش une stratégie كيف يخدموا. اليوم يديوني للسجن، غدوه ندير لهم استراتيجي واحدة اخرى. العبرايره يقولوا عليك بغيت تخدم السياسة ديرها، ماشي دائما يديوك للسجن، للسجن، للسجن. واش درت انت في حياتك؟ واش دات؟ ما دات والو. الناس اللي سنياو الامازيغية ماتوا même pas نتايا. OK، جريت جريت جريت، واحد اخر دار crédit. Ça fait انت ما راكش في l'histoire كي ولات officielle، كي ولات nationale، كي مثلا اي حاجة اللي صرات، parce que نتايا نحاولك من هذاك. تحب ال cachet président، la signature. كاين شي ناس عندهم هذا المرض هذا، يحبوا هذا les mouvements هذو. ايه، علاه انت خرجوك من RCD؟ علاه خرجوك؟ علاه كسرت ال MCB؟ علاه خرجوك من la FFS؟ علاه؟ normalement راك معاهم. كاين des histoires. اليوم مثلا راك تشد مثلا l'emblème هذاك باللي يدير et tout، من بعد ماتوا بالوناس et tout. بصح انت كي كانوا عايشين على بالي واش راه صاري عندك هذه في النفسية تاعك. كي نحاوك من l'histoire، بعد بغيت تولي كي تموت تموت président زعما. كيف كيف، كيما انت كيما بوتفليقه، الله غالب زدتو في نفس الشهر. ايه، donc اليوم لو كان ما ديتش الشعب الاخر، انا ما رانيش نهضر على la Kabylie، بصح نقول لك ديت la Kabylie en otage وراك تطبخ اشياء في l'étranger ليست في صالح الشعب، ليست في صالح الشعب. Donc monsieur زيتوت لوك واش قال لك، عطاك la réponse هنايا. Et pourtant ما بغيتش نهضر على مسيو زيتوت، mais وين راه؟ وضالة ومدفوعة من قوى داخلية وخارجية. في أدبي لا نتصور الجزائر واحدة وموحدة، ولا يمكن للجزائر أن تكون واحدة موحدة، وأننا مستعدين أن نقاتل بالكلمة وبالسلاح إذا التزم أو لزم الأمر على أي شبر من الجزائر. وبالتالي كل دعوات الانفصالية نحن ضدها مهما كان فاعلها أو قائلها أو مبررها. البارح كان معاهم واليوم يرفد السلاح ضد الانفصاليين. Donc انا قلت لكم واش راه يطبخ. لو كان ما وصلتش للسلاح، لو كان ما وصلتش القتيله ولا يتجوع مثلا الجار تاعو et tout، نخليهم يديروا سياسه. بصح اليوم تلقى من الجهة هذه عندنا متعصبين، من الجهة هذه عندنا متعصبين. لو كان يرفدوا في زوج سلاح، لان اليوم ماشي ضد الدوله، اليوم بين الشعب كي تصرى هذه القضية بين الشعب. OK، انا حسبت اخر مره لقيت واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10، 11، 11 ولا 12 تاع الأناس اللي demandaو باش يرفدوا السلاح في l'Algérie، directement ولا indirectement. OK، c'est des gens عندهم معروفين في اليوتيوب، معروفين على الساحة السياسيه. Donc راهم يهضروا على السلاح، نرفدوا السلاح، نرفدوا السلاح. Donc imagine كي تلقى نتايا 15 عبد، 15 عبد، 10 فيهم عندهم صدى كبير في اليوتيوب وفي الساحة السياسيه، يهضروك على رفع السلاح، تسليح الشعب. وين وصلت؟ وين وصلت؟ Donc انا قلت لكم le problème ماشي سياسه، le problème ماشي culture. OK، المهم يتقاتل الشعب الجزائري، لان الحرارة هذيك الناس اللي عندها والبغض هذاك، واحد قبيلي واحد عربي، يبدا هكذا، يبدا هكذا. اول مرة صارت على السياسه، واحد ال groupe رفد السلاح ضد الدوله، ما نجحش. اليوم نلقى اناس، لان ثلاثة رفدوا سلاح ضد الدوله، والباقي كاع راهم يقولوا لك رفدوا سلاح لغرض ايه. كما هذاك اللي هضر بال clash، قال لي مثلا اللي يجي les bureaux de vote عنده ال clash هكذا، ثاني هذاك داخل بهذاك la liste هذه. هذا هو ال problème، رانا نغذيو في واحد الشعب يدير حاجة ماشي مليحه. Donc تهلاو في رواحتكم. الله يجيب الخير، الله يجيب الخير. Donc كي تصرى مشاكل شكون يتقاس؟ هذاك اللي كاين في البلاد. ماشي انا، ماشي فرحات مهني، ماشي اي واحد، راهم عايشين في l'étranger. هذو الناس اللي راهم يزقيو دائما يديروا يرميو الزيت في النار، la majorité كاع راهم في l'étranger. تهلاو في رواحتكم.